السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. الساحر تامبا، الساحر الذي لقب بخنزير الأرض لأنه يأكل كل شيء. إنه الساحر الياباني الذي أفزع بخدعه السحرية أعضاء لجنة التحكيم وجعلهم يعيشوا صدمة كبيرة. وفي هذا الفيديو سأكشف لكم أسرار أشهر الخدع السحرية التي قام بها الساحر تامبا على مسرح برنامج المواهب جوت تالنت، ومنها خدعة ابتلاع البالونة، ثم إعادتها من معدته كما هي، وخدعة ابتلاع أمواس الحلاقة ثم إخراجها من معدته، وخدعة تعليق الكأس في الهواء. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو لأرى كم عدد الأشخاص المهتمين بكشف خدع هذا الساحر. سنبدأ أولا بكشف الخدع البسيطة، ثم بعدها نكشف الخدع الأكثر تعقيدا. الخدعة الأولى، خدعة تعليق الكأس في الهواء، حيث يقوم الساحر بصب الشراب إلى الكوب، وأثناء صب الشراب يفلت الساحر يده فيتعلق الكأس في الهواء دون وجود أي شيء يمسك به. سأحاول تجربة الخدعة معكم. طبعا تعتبر هذه الخدعة من أشهر الخدع التي قام بها الكثير من السحرة، ولكن البعض حتى الآن لا يعلم ما هو سر هذه الخدعة. سر هذه الخدعة يا صديقي هو أن الساحر يقوم بإحضار كأس ووضع إبرة عليه مع ربط خيط عليها بهذا الشكل، ثم إحضار علبة المشروب وربط هذا الخيط بفم العلبة، وعندما يقوم الساحر بصب الشراب يفلت الكأس فيتمسك به الخيط. طبعا لتنفيذ هذه الخدعة بحرفية يجب أن يكون لون الخيط مشابه للون الشراب، ومشابه أيضا للون القميص الذي يرتديه الساحر، وذلك حتى لا يرى أحد الخيط أثناء صب الشراب. تستطيع أن تروا هنا الحلقة التي كانت تمسك بالخيط. الخدعة الثانية، خدعة إخراج لفات القماش من فم الساحر. حيث يقوم الساحر بإدخال يده في فمه، وفجأة يخرج لفات طويلة جدا من القماش من داخل فمه في مشهد يفزع لجنة التحكيم. فما هو سر هذه الخدعة؟ سر هذه الخدعة هو أن لفات القماش هذه هي لفات مخصصة للسحرة وللألعاب السحرية، حيث يتم بيعها عبر الإنترنت، وقريبا سوف يتم توفيرها على متجري في سوق .com. حيث يقوم الساحر بوضع لفة القماش في فمه، وفي الوقت المعين يقوم بجر الخيط من طرفه فتخرج لفيفة الخيوط من الفم بشكل سريع وعجيب. الخدعة الثالثة، خدعة ابتلاع البالون، ثم إرجاعها من معدته كما كانت. حيث يقوم الساحر بأخذ بالون ويضعه في فمه، ثم فجأة يبدأ في ابتلاعها حتى تختفي كلها في فمه في مشهد يرعب كل الجماهير. ولم تنتهي الخدعة هنا، بل كان الأكثر إبداعا في الخدعة هو عندما قام الساحر بفتح فمه مرة أخرى لتظهر البالونة في فمه، ويقوم بإخراجها من داخل فمه وهي منتفخة في مشهد غريب ومرعب جدا. فكيف حدث هذا؟ وما هو سر هذه الخدعة؟ دعوني أقوم بتجربة الخدعة معكم أولا، ثم بعدها أقوم بكشفها.
والآن نأتي إلى سر هذه الخدعة. سر هذه الخدعة يا صديقي هو كالتالي: أولا الساحر يقوم بثقب الجهة السفلى من البالونة بإبرة صغيرة وبهذا الشكل، ثم يقوم بملئها بالهواء ثم ربطها بهذا الشكل، ثم بعدها يقوم بوضع البالونة على لسانه ويقوم بالضغط على رأس البالونة بلسانه. وهنا السر: فالساحر عندما يقوم بالضغط على البالونة بلسانه من هذا المكان فهذا يولد ضغط بداخل البالونة، مما يجعل الهواء الذي في الداخل يخرج من الجهة الأخرى وهي الجهة التي عليها الثقوب، فيظهر للمشاهد وكأن البالونة تدخل في فم الساحر، وهكذا يواصل الضغط بلسانه حتى تصبح البالونة بهذا الشكل. ولكن كيف استطاع الساحر إخراج هذه البالونة من فمه وهي ممتلئة بالهواء؟ قد يبدو الأمر محير فعلا ومقزز أيضا في نفس اللحظة، ففي الحقيقة أن الساحر هنا استخدم حيلة ذكية لعمل هذه الخدعة. فبداية الخدعة عندما قام بإظهار هذه البالونة في فمه هي في الحقيقة ليست هذه البالونة التي انتفخت أمامنا وظهرت أمام الجمهور، بل ما ظهر في فمه هنا هي البالونة التي أدخلها في فمه بداية الخدعة، حيث قام بوضعها على لسانه وعرضها لتظهر وكأنها بالونة منتفخة في فمه. وأما البالونة التي ظهرت وهي تخرج من فمه فقد كان الساحر يخفيها خلف أصابعه ومعها ماكينة نفخ كهذه، ولكنها صغيرة جدا وتعمل بشكل أوتوماتيكي. لاحظوا قبل بدء الخدعة كيف قام الساحر بإخراج البالونة وماكينة النفخ من خلف ظهره وإخفاءها في يده. لاحظوا عندما رفع يده إلى فمه تستطيعوا أن تروا أن هناك بالونة يخفيها خلف يده، ولاحظوا كيف قام بإخفاء البالونة التي في فمه إلى الداخل ووضع البالونة التي في يده في فمه. وهنا يأتي عمل الماكينة الصغيرة التي يخفيها في يده، حيث تقوم الماكينة بنفخ البالونة والساحر يقوم بسحبها إلى الأمام فتظهر البالونة وكأنها تخرج من فم الساحر. لاحظوا عندما أقوم بوضع البالونة في فمي ستظهر البالونة وكأنها تخرج من فمي فعلا، ولكن في الحقيقة يتم نفخها من الجهة الأخرى. وهكذا قام تنبأ بهذه الخدعة. الخدعة الرابعة: خدعة ابتلاع الأمواس. هذه الخدعة الشهيرة التي قام بها الساحر الياباني تامبا، والذي عرف بأكله لكل شيء، حيث يقوم الساحر بعرض أمواس الحلاقة على لجنة التحكيم ليتأكدوا أنها فعلا أمواس حقيقية، ثم يبدأ بابتلاعها في مشهد يرعب كل الجماهير ولجنة التحكيم. بل ويصعد الساحر إلى المسرح ويبتلع أيضا كمية كبيرة من الشفرات إلى فمه، ثم يقوم بشرب بعض الشراب ليتم عملية البلع، وبعدها يبدأ بسحب خيط من فمه فتبدأ الشفرات الحادة بالخروج من فمه بأعداد كبيرة جدا. فعلا أن الخدعة مدهشة ومحيرة، ولكن إليكم التفسير المنطقي لها. أولا الساحر عندما قام بوضع شفرات الحلاقة في المرة الأولى داخل فمه وأمام لجنة التحكيم لم يقم بابتلاعها كما كنا نظن، بل قام بطريقة احترافية بنقلها من وسط لسانه إلى الجهة اليسرى من الفم، وعند وضعها في هذه الجهة مهما تحدث الساحر لن تظهر الشفرات للمشاهدين، وحتى وإن قام بإخراج لسانه. وعندما قام الساحر بشرب القليل من العصير في الحقيقة شربه للعصير ليس لأجل أن يبتلع الأمواس كما كنا نظن، بل عند وضعه للكأس في فمه يقوم بإخراج كل الشفرات التي يخفيها في فمه إلى داخل الكأس. ولكن للأسف الكأس لم يكن مصمم بالشكل المطلوب. تستطيع أن تروا من هذه الزاوية شفرات الحلاقة وهي بداخل الكأس. قد تتساءل الآن، إذا كان الساحر قام بقذف الشفرات من فمه إلى الكأس فمن أين جاءت هذه الشفرات التي أخرجها من فمه؟ هذه الشفرات يا صديقي هي شفرات تم تجهيزها وربطها مسبقا وهي خاصة بالسحرة، حيث يقوم الساحر بوضعها على فمه من الجهة اليمنى والإبقاء عليها في هذا المكان طوال الوقت. ولو دققتم قليلا في هذا المشهد ستلاحظوا أن جزء من هذه الشفرات ظهرت داخل فمه، وطبعا عندما يريد إخراجها يقوم بنقلها إلى وسط لسانه وسحب الخيط الذي عليها لتخرج من فمه واحدة تلو الأخرى. في الختام، ما هي الخدعة التي أبهرتكم أكثر من بين كل هذه الخدع؟ شاركونا رأيكم في التعليقات.